الوصفة اللي وصانا عليها الرسول صلى الله عليه وسلم وقت الحزن، وهي وصفة التلبينة النبوية، وترجع لعهد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وتبدأ قصة التلبينة النبوية أنها كانت تقدم للمريض حتى يرتاح من مرضه، والحزين إلى أن يخف حزنه. وكما أنا خير دليل، مرت علي فترة اكتئاب ما يعلم بها إلا الله، وداومت على التلبينة النبوية والحمد لله خف عندي الاكتئاب بنسبة كبيرة. وكانت السيدة عائشة رضي الله عنها تأمر بالتلبينة النبوية للمريض والحزين على الميت، وقالت أنها سمعت الرسول عليه الصلاة والسلام يقول أن التلبينة النبوية تجم فؤاد المريض وتذهب ببعض الحزن، رواه البخاري ومسلم. والوصفة أسهل منها ما كانش، فقط كمية من الحليب والماء والشعير وشوية من العسل الحر. وراح نخلي لكم الوصفة أسفل الفيديو وتشوفوها أيضا في الفيديو مكتوبة. وبالنسبة للتزيين اختياري، وأنا جيت نذكركم بالتلبينة النبوية لإحياء سنة من سنن الرسول عليه الصلاة والسلام. وكانت هذه وصفتنا لنهار اليوم. ما بقى لي نقول لكم تهلاو في رواحكم والسلام عليكم.